السلام عليكم احبابي، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتبعوا معايا السلسله ديال الحلويات اعياد الميلاد. اليوم اقترحت عليكم واحد الحلوه ديال الكراميل لعشاق الكراميل. مرحبا بالمتتبعين القدام، شكرا لكم بزاف، مرحبا بالجداد، مرحبا بكم في داركم. وكنتمنى هادشي اللي كنقدم ينال الاعجاب ديالكم. انا قطعت معكم واحد الطريفه نتوما كما كتشوفوها، كيجيو دوك الحشوات وداك الطبقات هكايا في الشوكولا والفاني، كيجيو عاطين واحد الديكور زوين. والمذاق ولا اروع. الكراميل اغلبيه ديال الناس كيحماقوا على الكراميل، بالصحه والراحه. المقادير ديال الوصفه ديالنا اليوم كالتالي. ابتداء عندي لاجينواز، كنت حضرتها معكم في الفيديو الاول بالتفصيل من الالف الى الياء كما تيقولوا، ولكني كنت ما شرتش لواحد النقطه. واحد المتتبع كنشكره من هذا المنبر بانه قال لي ما قلتيش الفران، وفعلا كنت نسيت الفران. ركزت على الميزان وعلى المعايير. الفران تيكون اما ديال الضوء اما ديال الغاز، كيكون فرق ديال الغاز. راه كل واحد تعرف القياس ديالو، كتكون نار عاليه دائما، جينواز نار عاليه وكنديروها الفوق في الوسط يعني حتى كطيب. في الفران ديال الضوء كنديروها على 180 دوغري، كتكون حتى هي الحراره عاليه. كانت الفرفاره كنديرو 160، كتكون العافيه لتحت، كيكون سخون مزيان، كتكون العافيه غير لتحت هي كطيب كلها، لانها ما فيهاش الطحين اللي كياخذ الطياب. انا درتها على هذه الطريقه، كدار سبونج كيك، يعني كدار في واحد القالب اللي هو كبير وكتقطع. انا مادام عندي هاد القوالب اللي كنت قلت لكم شحال هذيك قلت لكم غنقدم بهم بزاف ديال لي كيك، كنت درت بهم الكيكه ديال الشطرونج، دابا نخلي الرابط ديالها لتحت في الفيديو. درت 3 بالفاني ودرت 2 بالشوكولا. بغيت ندير طبقات 5، اللي بغى يدير 3 كيدير اما 2 شوكولا وحده بيضه، واما كيدير 2 بيضين وحده شوكولا. المهم في المونتاج نتوما غتشوفوا معايا وغتوضح لكم الرؤيه. ثاني حاجه خديت 2 ديال التفاحات وعسلتهم، درت الكراميل حتى تكرمل، ودرت التفاح، ودرت واحد شويه ديال الزبده والفاني. نتوما غتشوفوا الفيديو بالتفصيل. داك السيرو اللي بقى ما غاديش نستغنى عليه، ولا غادي نسقي بيه لاجينواز باش كيجي داك الكومبينيزون ديال كلشي غيكون كراميل. ثاني الكراميل ها هو، غادي نبين لكم واحد الفيديو قصير لان مصوب بالتفصيل بزاف ديال الفيديوهات. عندي كاطو كلاصي درتو بالتفصيل، وواحد البسكويت ديال الكراميل حتى هو وبالقهوه، حتى هو كان من الاوائل ديال الفيديوهات ديالي. كيجي على هذا الشكل، راه كما قلت لكم راه حتى هو كنستعملوه بزاف ديال الحوايج. الكركاع حتى هو تيكون محمر مزيان باش كيعطينا داك لا كروستيون. وعندنا هاد لي بونبون للتزيين، وعندي نص ايطرو ديال كريم الخفق. كريمه الخفق ثاني كتبقى على حسب كل واحد، كاين بزاف ديال الانواع في السوق، كاين بزاف، ما غاديش نذكر الاسماء للدعايه، كل وحده كدير داك المنتوج اللي كيليق بها. او كيدير بنادم ولا اي واحد كيدير كريم بور اولا كريم ديال البورانك. كاين بزاف ديال الانواع ديال لي كريم. انا اليوم اكتفيت غندير هاد الكريمه الخفق السهله. دابا غندوزو المراحل ديال الاعداد هاد الحلوه. غادي نديرو واحد 2 تفاحات معسلين كما درت معكم الوصفه الاولى. سبقنا الكراميل، السكر تكراميليزا هكذا مزيان. كنكون قطعت واحد 2 تفاحات مربعات هكذا كوندي.
اول حاجه غادي نديروها هي غادي نخفقوا الكريمه باش نديروها ترتاح، وعاد ندوزو نمونطيو الحل. تبعوا معايا دابا. كنشوفها بدات كتعقد بحال هكا، غنزيدو الكراميل. على فكره هذه راه حلوه، ما غاديش نزيد فيها السكر. كما شفتوا الكراميل ناجح 100%. كنديرو غير شويه ديال الكراميل. كنهرسو شويه ديال الكركاع باش يعطينا واحد الكروستيون. راه كما شفتوا معايا راه مكرمل. كنديرو الطبقه الثانيه بالشوكولا. هاد البلاصه اللي كتشرب لنا المسام هي اللي كنديروها الفوق، اللي فيها المسام غتشرب لينا السيرو. نسقيوها كامله باش تجينا فازكه وتجينا بنينه. البارتيه كندير فيها التفاح. كنديرو بارتيه ونخليو النص، هادشي كنقسموه على جوج. حتى مع الكراميليزي كيجي زوين. كيبقى اختياري، اللي ما بغاش يدير التفاح يكتفي بالكريمه بوحدها. كنحاولوا نقادوها يجيو الجناب مقادين مع بعضياتهم.
بعد ما كملنا لا فينيسيون ديال لاطاكس ديالنا، درت لي هاد لي موتيف باش ما نخفيو دوك العيوب. غادي ندير الكراميل ديالي في البوش، وغندير هاد الدميعات. غنديرو هاد لي غوزيس، وغنجيبو دوك لي بونبون وبهكذا جينا على النهايه ديال هاد الطورطه. كما كتشوفوا كتجي شكل زوين، وتقدروا تصاوبوها في الدار سهله مهله. الى فيديو اخر ان شاء الله.